آه لما كنت تفكر زمان لما كنا صبيان، قلت الفلوس وسبع نفوس أخوات وإخوان، والميمة الحنينة قايدة السفينة بمثابة ربان. من صبح الله كنا عورة تلف وتدور، توجد الفطور، تخبز، تعجن، تصبن، تنظف، تجفف، تطرف، جري وتجاري، تربي الدراري اللي في الدار تراري واللي في البطن عالم به الباري. هدفها الوحيد اللي عليه ما تحيد، توصلنا لبر الأمان، نكونوا شان ومرشان. آه لما كنت تفكر ديك الأيام، أيام صيبة وطيش، والوالدين متقاتلين مع لقمة العيش، الحمل عليهم تقال وأنا ما عجبني حال، عارف بقلة الشي وباغي كل شي، ما حاسس بيهم نرفع صوتي عليهم. آه لو يرجع الزمان نقطع هاد اللسان الناكر اللي عرفها. آه لما كنت تفكر ذاك اليوم المشؤوم، لما عرفاتني الميمة بالقار والتبليد، ركبها عفريت صوتها خرج برا البيت، تضرب فيا وتصيح يا كراس الطار، وبقى لك على القارو ما قاريش مزيان وزيدها بالدخان، ورفاقت من والا فلان وإلان، مخلين الصلاة وتابعين لبلا وطريق الشيطان. نرفع عليها صوتي بهيجان، تلقي مني أنا كبير عارف اش كندير، وبقوة نضرب في الباب ونخرج غضبان في حالة عصيان. خرج خرجها بلا رجعة، دابا يضربوك الحيطان وترجع ليا ندمان، وتبقى الميمة الحنينة مسكينة حزينة حيرانة سهرانة مهمومة، ترجع لنفسها اللومة، ومرة مرة طل في الحومة، واش باقي ولا من البيت أنا طجيت. آه لو يرجع الزمان نقطع هاد اللسان الناكر للعرفان. آه لما كنت تفكر ديك الأيام، آه لما عرفت باللي الجنة تحت القدام، وتأملت في القرآن وعرفت باللي من بعد طاعة الرحمن كتجي وبالوالدين إحسان. تأسفت وتحسرت وعرفت باللي قصرت في حقك المهم.